أخبريني يا صديقتي ماريا، هل أنت سعيدة مع الفتاة التي اشترتك فطومة؟ أكيد أنا سعيدة معها كثيرا. إنها تدللني وتضمني كل يوم. إنها تنومني في سريرها كل يوم وتحممني وكأنني ابنتها. ماما ماما فطومة، ولكن لا تتكلمين أمامها، سوف تخاف منك بالتأكيد. آه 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 أوه ما هذا الذي تفعلينه يا صديقتي؟ نعم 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 نعم. ها؟ ما هذه الحركات يا صديقتي؟ قردون، أليست هذه دمية فطومة؟ نعم، لقد سرقتها أمس. ولكن السرقة حرام، ونحن في شهر رمضان. لقد أصبحت الدمية لي. انظر ماذا سأفعل بها. خذي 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 خذي. أوه كفى، ألا أنني دمية تهينني. ما ذنبي إن كنت دمية؟ أين دميتي؟ إنها ليست في مكانها. أين هي؟ شباب، هل رأيتم دميتي؟ لم أجدها. اسمها ماريا، تحبني وأحبها. كانت في مكانها. دميتك مع قردون، لقد سرقها